أما تمرين 5 لصنع الصابون، الصيغة ديالها ظهرت تما 18 اش 33 او 2 ان ا. هذه الصيغة ديال الصابون. نوجد التفاعل بين الأوليين ديال 57 اش 104 او 6. هذا الأوليين. وهيدروكسيد الصوديوم NaOH NaOH هذا هيدروكسيد. إذا هذا مع الأوليين مع هيدروكسيد الصوديوم هما اللي كنستعملوهم باش كنحصلو على الصابون. نخلط داخل مفاعلين M كتساوي لنا 10 أس 3 كيلوغرام من الأوليين. إذا الأوليين خداو 10 أس 3 كيلوغرام يعني 1000 كيلو طن، مع ام بريم كتساوي لنا 160 كيلوغرام. إذا هنا خداو 160 كيلوغرام من هيدروكسيد الصوديوم. المعادلة الكيميائية لهذا التفاعل هي، إذا عطاكم المعادلات الكيميائية، أولا احصوا كميات المادة البدئية للمتفاعلات في الخليط. إذا حساب كمية المادة البدئية للمتفاعلات. بالنسبة لكمية المادة هنا المتفاعلات خاص هما الأوليين وهيدروكسيد الصوديوم عطاوني الكتل وعندي الصيغة الكيميائية ديالهم. إذا نقدر نحدد عندك الكتلة ونطلبو كمية المادة. كاين علاقة اللي كتربط الكتلة بكمية المادة هي اللي شفناها، N كتساوي الكتلة على الكتلة المولية. الكتلة المولية ملي غنجيبوها عاطينا الصيغة وعاطينا الكتلة المولية ديال الذرات اللي كيكونوا هاد الجزيئة هادي. إذا نبداو. إذا أولا نحدد N1 كمية المادة البدئية للأوليين. إذا N1 اش غتساوي لنا؟ M الكتلة ديال الأوليين اللي نقدرو نرمزو لها بالحرف M على الكتلة المولية ديال الأوليين. نكتب الصيغة ديالو هي هادي سي 57 اش 104 او 6. إذا الآن نمر للتطبيق العددي. إذا الكتلة هي 10 أس 3 كيلوغرام. إذا من الكيلوغرام نحولها للغرام، غنضرب 10 أس 3 واحد آخر. هذه 10 أس 3 هي الكتلة اللي عطاونا، وهاد الكيلوغرام نحولها من الكيلوغرام للغرام كنضرب في 10 أس 3 على الكتلة المولية ديال هذا. إذا هي 57. الكتلة المولية ديال الكربون هي 12. إذا 57 في 12 نزيدو لها اش عندنا 106 وكل وحدة عندها واحد. إذا هي 106 في واحد زائد 6 في الكتلة المولية ديال الأكسجين هي 16. إذا التطبيق العددي غتلقاو بأن N1 كتساوي لنا 1.13 10 أس 3 مول. الآن غادي نشوفو كمية المادة البدئية ديال هيدروكسيد الصوديوم. هذا الحساب نسميها N2 اختصارا N2. كمية المادة البدئية لهيدروكسيد الصوديوم. بنفس الطريقة عطاونا الكتلة ندوزو بالعلاقة ديالنا N2 تساوي لنا الكتلة نرمزو لها ب N بريم على الكتلة المولية ديال نفس الصيغة NaOH اللي كتساوي لنا N بريم هي 160 كيلوغرام. إذا 160 نحولها لغرام 10 أس 3 على الكتلة المولية هنايا. إذا الصوديوم عنده 23. إذا 23 زائد 16 ديال الأكسجين زائد وحدة الكتلة المولية ديال الهيدروجين. إذا زائد واحد. إذا غتجينا تقريبا هي 4 10 أس 3 مول. باش منساوش تحويل الكتل في الكيمياء عن الغرام من الكيلوغرام للغرام. الآن السؤال الثاني قال حدد المتفاعل الوحيد ثم احسب التقدم الأقصى. ثانيا تحديد المتفاعل الوحيد وتقدم الأقصى. إذا شفنا من خلال الدروس كيفاش كنديرو نحدو إكس ماكس. الآن غنعطيكم طريقة أخرى إلا مبغيتوش ديرو جدول وصفي. إلا مبغيتوش نديرو جدول وصفي اش كنديرو؟ كناخدو معادلة التفاعل. معادلة التفاعل عندنا هي هادي كنكتبها عندي هنا. بس سي 57
اش 104 او 6 زائد ان ا او اش من 3 كتعطينا تما عطاتكم ماذا عندكم سي 3 اش 8 او سي 3 اش 8 او زائد 3 سي 18 3 سي 18 اش 33 او 2 ان ا. هذه هذه الكمية ديال التفاعل. إذا شنو كندير أنا؟ كناخد المتفاعل الأول وندير كمية المادة ديالو على المعامل، كنبقى نحسب دال لنحدد إكس ماكس. إذا شفنا في المرة اللي فاتت في التمرين السابق بأن فاش يكون عندنا خليط تناسبي خصكم كناخدو كمية المادة للمتفاعل الأول ونقسمها على المعامل التناسبي، وكناخد كمية المادة للمتفاعل الثاني ونقسمها على المعامل التناسبي. خصو يكونوا متساويين باش يكون الخليط تناسبي. إلا ما كانوش متساويين يعني خليط غير تناسبي، يعني واحد فيهم غيكون موحد. إذا اللي عطاني القيمة الصغيرة هو الموحد، وهذه غنعتمد عليها الآن. إذا غناخد كمية المادة المبدئية للمتفاعل الأول ونقسمها على المعامل ونشوف إكس ماكس شحال كتساوي، ناخد كمية المادة المبدئية للمتفاعل الثاني ونقسمها على المعامل ونشوف شحال كتساوي. أصغر في قيمة فيهم هي إكس ماكس، واللي عطاني القيمة هو المتفاعل الموحد. إذا نحدد إكس ماكس شنو غنديرو هنا؟ إن إي ديال سي 57 اش 104 و 6 على المعامل عندنا هنا هو 1 كتساوي لنا. إذا هذه هي اللي سميناها قبيلة إن 1 على 1 اللي كتساوي لنا شحال؟ 1.13 10 أس 3. الآن غادي ناخدو المتفاعل الثاني. إذا إن إي كمية المادة المبدئية هذا على المعامل، إذا إن إي ديال إن أ أو أش على 3 اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إن إي ديال إن أو أش هي سميناها كمية المادة المبدئية ديال هيدروكسيد الصوديوم، هي سميناها قبيلة إن جوج، هي إن جوج على 3 كتجينا هي 4 في 10 أس 3 على 3 هي 1.33 في 10 أس 3 مول. إذا هنا هذه الصغيرة إذا إن إي ديال سي 57 اش 104 أو 6 على 1 أصغر من هذه إن إي ديال إن أ أو أش على 3. هنا لو كان لقيتهم متساويين بحال اللي درت السؤال السابق ديال التمرين السابق تمرين 4، لو كانوا متساويين نقول الخليط تناسبي. الآن ما متساويينش، يعني وحدة كبر وحدة صغر. هذيك الصغيرة إذا هذا اللي عطاني هذه القيمة الصغيرة هو المتفاعل الموحد. إذا هذا سي 57 اش 104 أو 6 هو الموحد، هو الموحد، و هذه القيمة اللي عطاني هنا هو إكس ماكس كتساوي لنا 1.13 في 10 أس 3 مول. هذه القيمة اللي عطاني هي أصغر قيمة في هادو هي إكس ماكس. هذه طريقة أخرى، وتقدروا تستعملوا جوج الوصفي بنفس الطريقة اللي درناها. كتستوردوا الأول وهي نفسها تقريبا نفسها، غير هنا ما كنديروش الجدول الوصفي وكنعتمدوا مباشرة على المعادلة ديال التفاعل. السؤال 3 الآن قالك أحسب كمية المادة وكتلة الصابون المتكون. إذا المتكون يعني في نهاية التفاعل. هنا كنحتاجو نديرو جدول وصف. إذا 3 حساب كمية المادة، كمية مادة وكتلة الصابون المتكون. هنا لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل باش نعرفو شنو عندنا في الحالة النهائية. إذا دابا الجدول الوصفي المعادلة عندنا هي هادي. إذا غنشئ الجدول الوصفي هنايا هنا غنشئ الجدول الوصفي. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة نقدر نقسمو على معادلة التفاعل، على حالة تحول، على التقدم صفر إكس ماكس.
حالة بدئية، حالة تحول، حالة نهائية. هنا كميات المادة بالمول نقسم هنا، تقسم مع السالب، تقسم مع الزائد. هنا صفر صفر، هذه هي سميتها إن واحد وهي هي سميتها إن اثنان. هنا إن واحد ناقص المعامل هو واحد، إذا ناقص إكس. إن جوج ناقص ثلاثة إكس، إذا هنا إكس وهنا ثلاثة إكس. هنا ثلاثة إكس ماكس، هنا إكس ماكس. هنا إن جوج ناقص ثلاثة إكس ماكس، هنا إن واحد ناقص إكس ماكس. إذا الصابون المساوي هو هذا. إذا إن فينال ديال سي 18 اش 33 او 2 ان ا كتساوي لنا 3 اكس ماكس. اكس ماكس حسبناها هي 1.33، إذا كتساوي لنا 3 في 1.13، إذا هي 3.39 مول. هذه هي كمية المادة النهائية ديال الصابون سي 18 اش 33 او 2 ان ا. الآن من خلال كمية المادة واش نقدروا نلقاو الكتلة؟ الأمر بسيط، لأن نعرفوا بأن كمية المادة كتساوي الكتلة على الكتلة المولية. إذا تحديد كتلة الصابون المتكون، نعلم أن إن فينال ديال الصابون سي 18 اش 33 او 2 ان ا كتساوي لنا الكتلة ديالو على الكتلة المولية ديالو سي 18 اش 33 او 2 ان ا. إذا الكتلة غتكون كتساوي لنا، غادي يطلع لنا، إذا هي كمية المادة النهائية ديال الصابون سي 18 اش 33 او 2 ان ا في الكتلة المولية ديالو سي 18 اش 33 او 2 ان ا. إذا إن فينال هي اللي حسبناها 3.39 في هذه غادي نحسبها 18 في 12 المجموع ديال الكربون 33 زائد هنا 33 في الكتلة المولية ديال الهيدروجين هي واحد، زائد جوج في الكتلة المولية ديال الأكسجين إذا جوج 16، زائد وحدة ديال الصوديوم هي 23. إذا ملي غنديرو التطبيق على هذه غتلقاو بأن M كتساوي لنا 1212.96 كيلو غرام. إذا في البداية غتلقاوها بالغرام غتلقاوها على هذا الشكل، إذا غتلقاوها 1.212 من 1212.96 في 10 أس 3 غرام، لأن كنت كنحسبوها أنا من خلال كمية المادة كنلقاوها في الأول بالغرام، غنحولوها غتولي هي 1212.96 كيلو غرام.